وأقصى من أعرض عن عبادته واستقصى، وأمرنا بالتمسك بالدين وأوصى. والصلاة والسلام على رسولنا المجاهد الشهيد الذي بلغ الرسالة فلا ضل ولا عصى، وعلى من جاهد جهاده واستوصى. أما بعد، لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم: وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. وقال حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم: المؤمنون كرجل واحد، إن اشتكى عينه اشتكى كله، وإن اشتكى رأسه اشتكى كله. أو